السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. البنات كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ صحتكم مزيان؟ الحمد لله يا ربي. البنات نشارك معكم ان شاء الله الدجاج معمر. درت معلقه ديال الشاونيه، شوية معلقه تاع الابزار صغيرة البنات، معالق صغار. تبعوا معايا الطريقة راها زوينة تبارك الله. شوية الملحة البنات، ما كثرتش انا الملحة حيت غسلت الدجاج مزيان بالملحه. الخرقوم، تبعوا معايا. معلقه ديال السكينجبير ما عامراش، راه كيجي دجاج حقيقة تبارك الله غزال تبارك الله. القزبر ومعدنوس حتى هو قطعته، ما دقيتوش البنات، انا ما كندقوش بالنسبة للدجاج، كيعجبني مقطع. وكنحك الثومه، واحد 5 ديال الفصوص ديال الثومه، واحد نص ضامه ديال الكنور ديال الدجاج، كاينه ديروها ما كايناش ما ديروهاش. انا كنحك الثومه، تبعوا معايا ان شاء الله باذن الله. الله يحضر البركة يا ربي يا ربي. اللهم لك الحمد يا ربي على هذا الخير وعلى هذه النعمة اللي عطانا سيدي ربي. الحمد لله والشكر سيدي ربي. كنشكروا ربي سبحانه وتعالى على هذه النعمة اللي عطانا. تبعوا معايا البنات المقادير. شوية ديال الزيت بلديه، ثمن واحد 2 معالق. سمحوا لي البنات راني نسيت ما درتش الليمون مصير، انا عاد نضيفو دابا ان شاء الله. عاد نضيف الليمون مصير، واحد نص ليمونه مصيره. كاين اللي كيقولوا الليمون مصير، كاين اللي كيقولوا الليمون مرقد، وكل واحد اش كيقول. وكنخلط مزيان هادشي ونشرب الدجاج ديالي تبارك الله. واحد الدجيجات خديتهم غير صغيورين ماشي كبار بزاف، جاو واعرين تبارك الله، جاو لذاذ لذاذ. الدجاج صغيور كيجي زوين تبارك الله. مع سمحوا لي راني ما ضفتش عاود الهريسه، يلا انا عاد ضفتها حتى للتالي. نشرمل الدجاج ديالي، كندخلو شرموله مزيان في الجناب. شوفوا تبارك الله خديت دجيجات صغيورين تبارك الله، على حسب الناس اللي في الدار، حيت ما كاينش حنا الحمد لله بزاف ديال الناس بينا زعما الكثرة، وانا ما كناكلش اصلا هاد الدجاج ولا اللحم ولا شي حاجة، غير الزوج ديالي ووليداتي. ما تنساوش like و abonner. الله يخليهم لي يا ربي امين، ويخلي لكم رجالاتكم ووليداتكم. وهاد الشريه الشينوا انا ضفتها في ديك la sauce اللي بقات ليا، نزيدها واحد شوية الهريسه، دخلت لها فيها ديك الشرموله مزيان. نتوما تبعوا معايا الطريقة، ونتمنى من الله سبحانه وتعالى تعجبكم هاد الطريقة ديالي. تبارك الله جات غزاله تبارك الله، الدجاج جا زوين. ها نتوما شوفوا كي مشبعة شرموله تبارك الله. كنبغيش انا ناخذ ديك الدجاج كبير، يعني 3 د الناس تبارك الله تحطي دجاجه فيها 2 كيلو 200 ولا 2 كيلو 400 تبارك الله راه الخير. هانتوما دجيجه صغيرة حليلوه تبارك الله غزاله الحمد لله. غادي نعقد ليها رجيلاتها البنات. وهاد الشريه الشينوا اللي كتبقى ليا كنضيفها في ال كاغيط papier aluminium، وعاد كنديرها حتى تبخر لي مع الدجاج. انا درتها في الكسكاس ديالي بطبيعة الحال، وانتم تبعوا معايا. وانا هنا درت خيزو وبطاطا حيت الوليدات كيبغيو بطاطا. هانتوما هنا كلشي شاركته معاكم. درت فيه شوية ديال طبيعة الحال، شوية ديال المعدنوس، شوية ديال الابزار، شوية ديال البودره ديال الثومه. هذه البنات الثومه راه مصوبها ليا الوالدة الله يجزيها بخير الله يعطيها الخير، الثومه بلديه ميبساها تبارك الله، الله يعطيها صحيحتها، طحناتها وقسماتها معايا الله يعطيها الخير يا ربي امين. والله يخلي لكم مواتكم يا ربي امين. يخلي لي ميمتي تا انا، يا ربي يا ربي يعطيها الصحة وطولة العمر. هانتوما شوفوا كيف دارت لي هاد الشعريه. ها هي فاش الدجاجة ديالنا فاش طابت، غندهنها بشوية ديال الهريسه والزبده. درت الهريسه والزبده، انا كندير فيها البنات تا كنور، دابا ما بقاليش كنور، درت غير الهريسه والزبده، الحمد لله تبارك الله. نقلبها عاود وندهنها مزيان باش ملي كتحمر كتجي ديك التقرميشه ديالها زوينة بالزبده والهريسه تبارك الله تبارك الله. الخير هذا الحمد لله. ديك الخضيره ديالنا غادي نسوطيها في اللي تبخرات. انا فين ضفتها هنا حتى هي عاوتاني درت لها شوية ديال الثومه وشوية ديال المعدنوس وسوطيتها. انا فيها نحط الدجاجة ديالي، هانتوما صغيرة تبارك الله وزوينه الحمد لله. الله يطرح البركة ليا وليكم جميع المسلمين. نتوما شوفوا تبارك الله جات غزاله، ما شهيتكم فيها، خيركم في داركم تبارك الله. الله يعطيكم القناعة ويعطينا القناعة والقناعة لجميع المسلمين. نتوما شوفوا تبارك الله كي جات هاد الدجاجة رائعة. ودابا نخليكم على خير مع الدجيجه ديالي ان شاء الله، مع فيديو جديد باذن الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.